الآن كثير من الناس يتبرك بالأولياء، قد يتمسح بولي يتمسح به، أو يأخذ ثوبه يريد أن يتبرك به، أو يأخذ فضل طعامه أو نحو ذلك. لماذا؟ قال بركة. لماذا؟ قال الصحابة كانوا يتبركون بالنبي صلى الله عليه وسلم. إذا هذا فيه قياس غير النبي صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا قياس فاسد باطل كما سيأتي. لماذا؟ لأن الصحابة رضي الله عنهم لم يكن أحد منهم يتبرك بغير النبي صلى الله عليه وسلم. من أفضل الصحابة؟ أبو بكر رضي الله عنه، عمر، عثمان، علي رضي الله عن الجميع. لا أحد يستطيع أن ينقل عن صحابي واحد أنه تبرك بصحابي آخر، لا يوجد. ولا يوجد أحد أيضا يعني خلق من التابعين يتبرك بالصحابة. لماذا؟ لأنه مترسخ عندهم أن التبرك بالذوات لا يكون إلا للنبي صلى الله عليه وسلم. فكيف تقيس غير النبي صلى الله عليه وسلم على النبي؟ كيف تقيس عامة الناس من الأولياء أو غير الأولياء تقيسهم على محمد صلى الله عليه وسلم؟ لا يجوز أن تجعل أحدا في مقام محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو البدعة التي صارت بوابة للبدع بل للشرك. انتقلوا من التمسح بهم بأجسادهم وأخذ ملابسهم أو فضل وضوئهم وطعامهم إلى أن صاروا يتبركون بالاستغاثة بهم والعياذ بالله ودعائهم وطلب الشفاء منهم وطلب من الأموات والتبرك بالأموات. تجد أحدهم يذهب إلى هذا الميت الذي يدعى أنه من الأولياء أو يكون من الأولياء، والأولياء أولياء الله لا يرضون بذلك، ثم يدعوه من دون الله، يطلب منه المدد والولد والشفاء والرزق، ويقول بركة الشيخ بركات. انتقل من البدعة إلى الشرك والعياذ بالله، والسبب هو هذا القياس الفاسد.